فاسكي يوتيوب. هاد الفيديو غيكون spécial حيت غادي نهضر على تجربتي مع الدعم اللي كناخد من الدوله. من بعد ما بديت ال Ausbildung، خصوصا العام الاول، كان ال salaire ديالي ضعيف، فهمتوا؟ ما كانش قادني بزاف. كنت يلا كدير كتاخذ غير داكشي المهم، فهمتوا؟ ما كتقدرش تخرج، ما كتقدرش تسافر، فهمتوا؟ الا بغيتي تسافر كتنقص من شي حوايج، تقدر تنقص من الحوايج، تقدر تنقص من الماكله، فهمتوا؟ كتزير عليها. كنت سمعت باللي كاين واحد الدعم اللي سميتو ال BAB، Berufsausbildungsbeihilfe. كنت سمعت بلي هاد الدعم كيديروه صحاب ال Ausbildung، مختص غير بال Ausbildung، غير اللي داير Ausbildung اللي يمكن له يديرو، وخصوصا الناس اللي ما كيكفاهمش ال salaire ديالهم ولا ما قادينش انهم يديروا Minijob، عمل جانبي، يقدروا يدفعوا هاد الدعم هذا باش كيعاونوا. اهم حاجة اللي كلشي خايف منها وخاصو يعرفها عاد يقدر يدير هاد الدعم ولا لا، هي واش الا درتي هاد الدعم غيأثر ليك على الجنسيه. انا سولت، قلبت، لقيت باللي ما كيأثرش. ما غنقولش ليكم ما تسولوش، راني يعني نتحمل انا المسؤولية ولا شي حاجه. سولو، انا مني سولت لقيت باللي ما كيأثرش، حيت هذا دعم كيعطيو صحاب ال Ausbildung، كيعاونوك باش انك تطور من راسك، باش انك تقرا مزيان، باش انك تكون تعيش عيشه مزيانه، وماشي بحال الفلوس اللي كتاخذهم انت ما خدامش، مثلا بيطالي وكتمشي تاخذ فلوس من الدوله، هذيك حاجة اخرى، هذيك كتاثر لك على الجنسيه. هذه ما كتاثرش من وجهه نظري ومن خلال les informations اللي عندي. نتوما زيدوا سولوا، زيدوا قلبوا، سيروا كاين ال IHK اللي مكلفة بال Ausbildung، تقدروا تسولوها حتى هي عادي، عاد ديروها باش ديروها نتوما متاكدين. حيت بزاف دابا انا كنلقى بزاف هنايا في المانيا اللي كنسول كنقول لهم، كنلقاهم ال salaire ديالهم ما كيكفاهمش، كنقول لهم علاش ما كديروش، علاش ما كتاخذوش الدعم؟ كيقول لك لا، ياثر على الجنسيه. سول، تيقول لك انا غير سمعت باللي غيأثر على الجنسيه، وهو ما مسول ما مداير والو، ومضيع له هاد الفرصة هادي اللي vraiment كتعاون بزاف. المهم غادي نعاود لكم دابا les étapes كاملين اللي دزت منهم باش انني قدرت نبدا ناخذ فلوس من هاد الدعم. OK، donc ال site اللي غتدخلوا ليه هو Arbeitsagentur oder Bundesagentur für Arbeit، egal. غادي تدخلوا فين هو Bundesagentur für Arbeit، هاي Arbeitsagentur، ادخلوا ليه. من بعد ما غادي تدخلوا، المهم تقدروا ديروه PC، تقدروا ديروه بتليفون، ما كيهمش. غديروا Suche وغتكتبوا هنا Berufsausbildungsbeihilfe، ها هي تلقاوها لتحت، غتبركوا عليها، غيعطيوكم هاد الشيء هذا. غديروا هنا Berufsausbildungsbeihilfe beantragen، يعني تسجلوا فيها. من بعد غتمشيو لهادي Bundesagentur für Arbeit anmelden، اديروا registrieren، anmelden. الا كنتو déjà بديتو تعمروا داكشي ديالهم وتسد لكم ال compte، تما فين غادي تعاودوا تفتحوه، غديروا registrieren وغادي تدخلوا الايميل وال passeport. OK، انا دابا ما يمكنش ليا نفتحو حيت déjà فاتح. صافي، من بعد ما انكم غتدخلوا les informations غيخرجوا لكم بزاف ديال الاوراق اونلاين فين يخصكم تعمروهم. شنو فيهم هاد الاوراق؟ هما الصراحة كثير، donc غيحتاجوا الوقت بزاف. فيهم les informations ديال كاملين بالنسبة لل Ausbildung اللي كدير داكشي كامل، بالنسبة les informations ديال والديك، مثلا ماماك شنو كدير، باباك شنو كيدير. وحاجه اخرى اللي مهمة اللي تكونوا دايرينها في بالكم قبل اصلا ما ديروا هادشي، هي وثيقة الدخل ديال باباك. هادي غيطلبوها لك ضروري. هي شوف، normalement غتدفع غير الوراق الاولين، حيت normalement تعمر دوك الوراق، غتدفعهم، غيصيفطوا لك هما ايميل وغيقولوا لك راه بغينا وثيقة الدخل ديال الوالد، ديال باباك. شنو درت انا؟ مشيت قلت لبابا، يا اما موظف يا اما عنده شركه، اللي كان كيخرج ورقة فيها الشركة اللي خدام فيها او الشركة ديالو، فيها شحال كيدخل في الشهر، صافي، ومطبوعه بال tampon. واش مترجمة واش ما مترجماش، انا صيفطها لي بال français وكتبت ليهم لتحت، كتبتها غير بالالماني، قلت لهم راه ها شحال كيتخلص، ها شحال كيتخلص، صافي، ما احتاجيتش انني نترجمها ولا شي حاجه. هذه من جهه. من بعد هما كيبقاو يصيفطوا ليك راه احتاجينا هذه مثلا. صراحة هادشي كيحتاج شوية الوقت، فهمتوا؟ انا احتاجيت شي شهر بحال هكاك باش صافي ساليت داكشي كامل. ولكن احسن حاجة شنو هي؟ هي انه حيت انا دفعت لهم تا ضربت واحد العام ديال Ausbildung. شنو داروا؟ صيفطوا لي، حيت normalement شحال كيخلصوا ليا؟ كيخلصوا ليا 120 اورو، اوكي. تخيلوا معايا، صيفطوا ليا من اول شهر حتى الشهر اللي دفعت ليهم كاملين، كاع الشهوره خلصوني فيهم. يعني تخيلوا معايا 12 شهر في 100 اورو، نقولوا حنا 100 اورو هي 1200. تخيلوا معايا 1200 كيصيفطوها لك في الاول، وعاد كيبداو يعطيوك كل شهر 120 اورو. هذه من جهه. كاين واحد الحاجة اخرى، هي انه هنا في المانيا كتخلص ZDF. ZDF، اللي عايشين في المانيا راه كيعرفوها، هي التلفازه او الراديو اللي كيكون في الدار. واخا ما يكونش عندك كتخلصو، كتخلص شي 18 اورو للشهر. من بعد ما كتجمع عليه كتولي بزاف، donc عام في 18 راه تولي واحد 100 والصرف، فهمتوا؟ يعني راه كثيره. اما لا درتي هاد الدعم، كتدفع لهم واحد الورقة بلي راه انايا تندير هاد الدعم ديال BAB، خاص ممكن تعفيوني، صافي، كدير هاد القضية ما كتبقاش تخلص هذيك ZDF. حاجة اخرى مهمة هي انك الا كنتي كدير mini-job خاصك تقولها لهم. مثلا انت بديتي تاخذ دعم من عندهم ولقيتي هكا بغيتي تفكر دير شي mini-job، ماشي مشكل، حيت انا كنت سمعت باللي الا كنتي غدير هاد الدعم ما يمكنش دير mini-job. لا، الا كنتي غدير mini-job خاصك غير انك تعلمهم، تقول لهم شوفوا راه انا كندير mini-job فلان فلانيه، باش يعاودوا يحسبوا لك، حيت غينقصوا لك bien sûr من داك الدعم، حيت وليتي كتخلص، وليتي قادر انك تصرف على راسك، فهمتوا؟ ضروري اهم حاجة هي انك تعلمهم. صافي، هادشي اللي كان. انا دابا ضربت معاهم دابا 18 شهر. 18 شهر كتسالي هاد اللعيبه، عاودوا صيفطوا ليا نفس الوراق باش نعاود نعمرهم ونعاود نصيفطهم ليهم باش يعاودوا يجدوها لي. داكشي اللي غندير، باقي ما دفعتش. صافي، هادشي اللي كاين. فين بالضبط غادي تمشي دي ليهم وفين زعما اينا Amt كاينين ال Arbeitsagentur، راه باينه. هذا ما كان، هذه كانت هي تجربتي مع ال BAB. عندكم شي اسئله، بغيتو ندير شي فيديو على شي موضوع، خليوه لي في les commentaires ونتلاقاو في شي فيديو جديد. يلا، tschüss.